السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متابعي الأوفياء، مرحبا بكم في قناتي، قناة لتعليم الراندة المبتدئات. قبل ما نبداو الفيديو ما تنساوش تدعموني ب like والاشتراك في القناة باش يوصلكم كل جديد الدروس ديالي. اليوم ان شاء الله فيديو جديد. كما لاحظتوا في الصورة، اليوم ان شاء الله غادي نخدموا هذاك الموديل اللي كيجي في القفطان اولا في الجلابه، ملاقيه بال gourmette ومزوقه في نفس الوقت. كتجي شي حاجة اللي هماويه وشي حاجة اللي خفيفة، كتخدم وكتطرز بلون مغاير، ممكن تطرزوها بنفس اللون. نبداو على بركة الله. هنا عندي الخيط برمتو على 3 ديال الشعرات، اولا الحرير برمتو على 3 ديال الشعرات، والبره رقم 5، وهنا عمرت 6 ديال الغرزات. غادي نرجع في هاد 6 ديال الغرزات، ها 1 ها 2 ها 3 ها 4 ها 5 ها 6. نضرب في الثوب، غادي نضرب الغرزة الأولى والغرزة الثانية، غادي نخلي الغرزة الثالثة وغادي نضرب في الغرزة الرابعة، وغادي نضرب الغرزة الخامسة والغرزة السادسة. كنضرب في الثوب، كنرجع في هاد الغرز، وهاد الخيط كنعمر فيه 2 ديال الغرزات، ها 1 ها 2. وكنضرب هاد 2 غرزات. نضرب في الثوب، نعاود نطلع في هاد 6 ديال الغرزات، 1 ها 2 ها 3 ها 4 ها 5 ها 6. نضرب في الثوب، كنعاود نهبط معاهم، هانتوما غادي نعاود نضرب في الثوب، غادي نضرب الغرزة الأولى الغرزة الثانية، وغادي نلوح الخيط بحال هكا، وغادي ندخل البرة في هاد العوينة، وغادي نحبك 3 المرات، ها 1 ها 2 ها 3، وغادي نضرب هاد 2 غرزات اللي باقيين ليا. كنضرب في الثوب، كنضرب الغرزة الأولى الغرزة الثانية، كنخلي هاد الغرزة اللي عندي الوسط، وكنضرب في الغرزة اللي حداها، كندير واحد الخيط ها هو، وكنضرب هاد 2 غرزات. كنضرب في الثوب، كنرجع في هاد الغرز، هاد الخيط كنعمر فيه 2 ديال الغرزات، ها 1 ها 2، وكنضرب هاد 2 غرزات اللي باقيين ليا. كنعاود نضرب في الثوب، كنمشي مع هاد 6 ديال الغرزات، نتمنى الشرح يكون واضح. هانتوما غادي نبدل الخيط. نضرب في الثوب. وغادي نطلع مع هاد 6 ديال الغرزات، 1 2 3 4 5 6. كنضرب في الثوب، كنضرب الغرزة الأولى، الغرزة الثانية، غادي نلوح الخيط بحال هكا وغادي ندخل البرة في هاد العوينة وغادي نحبك عليها 3 ديال المرات، 1 2 3، وكنضرب هاد 2 غرزات. هانتوما دابا غادي نزيد قرميطه وحده ونرجع لكم. هانتوما كما كتلاحظوا الاخوات، بعد ما خدمت هاد القرميطه كنت خادمه هاد 2 وزدت هاد القرميطه الثالثة، عاودت فتحت عوينه، مشيت وجيت مشيت وجيت. ودابا ملي غنكون راجعه ما غاديش نحبك على هاد العوينة، غادي نخدم خدمة عادية، ومن غادي نمشي غادي ندير عوينه واحدة اخرى غادي نفتحها هنايا. لاحظوا معايا دابا نضرب الغرزه الاولى والغرزه الثانية، ما غاديش نحبك على هاد العوينة، غادي نعاود نخدم الغرزه الثالثة والغرزه الرابعة والغرزه الخامسة والغرزه السادسة. نضرب في الثوب وغادي نضرب الغرزه الاولى والغرزه الثانية. دابا غادي نفتح عوينه واحدة اخرى، غادي نفتحها هنا، غادي نخلي الغرزه الثالثة وغادي نضرب في الغرزه الرابعة، وكنضرب الغرزه الخامسة والغرزه السادسة. كنعاود نضرب في الثوب، كنرجع في هاد 6 ديال الغرزات، وهاد الخيط كنعمر فيه 2 ديال الغرزات، وكنضرب هاد 2 غرزات اللي بقاو ليا. لاحظوا معايا دابا غنضرب في الثوب، غنحسب من هاد الغرزه غادي نحسب 7 ديال الغرزات في الثوب، غادي نخدمهم راندا عادية، غادي نضرب في هاد الطرف 7 ديال الغرزات وفي هاد الطرف 7 ديال الغرزات. كنبداو من هاد الغرزه، ملي كنفتحوا هاد العوينة وكنكونوا راجعين وكنخدموا على هاد الخيط 2 غرزات، كنضربوا في الثوب، الغرزه اللي كنضربوها في الثوب هي اللي كنحسبوا بها 7 ديال الغرزات. غادي نخدم راندا عادية. كنمشي وكنجي في هاد الغرز كنخدم راندا عادية. هانتوما غادي نخدم واحد المسافة ديال 7 ديال الغرزات في الثوب ونرجع لكم باش ما يجيكمش الفيديو طويل. غنخدم غير راندا عادية. هانتوما كما كتلاحظوا الاخوات، بعد ما خدمت 7 ديال الغرزات في الثوب، هانتوما كنحسبوا من هاد الغرزه، يعني هاد الغرزه ديال هاد العوينة اولا ديال هاد الخيط اللي خدمنا عليه 2 ديال الغرزات، كنحسبوا من هاد الغرزه 1 2 3 4 5 6 7. الغرزه الثامنة اللي غنضربوها في الثوب هي اللي غادي نفتحوا بها هاد العوينات باش غادي نبداو نخدموا ال gourmette. هانتوما كنضربوا الغرزه الاولى والغرزه الثانية، كنخلي الغرزه الثالثة وكنضرب في الغرزه الرابعة، وكنضرب الغرزه الخامسة والغرزه السادسة. كنعاود نضرب في الثوب، كنرجع فيهم هاد الخيط، كنعمر فيه جوج ديال الغرزات، واحد جوج، وكنضرب هاد جوج غرزات اللي بقاو ليا. كنعاود نضرب في الثوب، كنمشي مع هاد 6 ديال الغرزات، كنضرب في الثوب، هاد الملاقيه ممكن تخدموها في القفطان او الجلابه، كتناسب جميع الاثواب. كنضرب الغرزه الاولى، الغرزه الثانية، الغرزه الثالثة، الغرزه الرابعة، الغرزه الخامسة، الغرزه السادسة. كنعاود نضرب في الثوب، كنرجع فيهم، كنضرب الغرزه الاولى والغرزه الثانية، كنلوح الخيط بحال هكا، وكندخل البرا في هاد العوينة وكنحبك 3 المرات على هاد العوينة، جوج 3، وكنضرب هاد جوج غرزات اللي بقاو ليا. هانتوما دابا نفس الخدمة اللي خدمناها هنا غادي نعاودو نطبقوها هنا. غنديرو 3 ديال الكورميطات، من بعد غادي نفتحوا هاد العوينة، غادي نمشيو ونجيو فيها، نمشيو ونجيو. ملي غنكونوا راجعين ما غاديش نحبكو، غادي نخدموها راندا عادية ونعاودو نطلعوا ونفتحوا هاد العوينة واحدة اخرى. ملي غادي نكونوا راجعين هاد الخيط غيكون عندنا هنايا، غادي نعمرو فيه جوج ديال الغرزات، غادي نهبطوا غنضربوا في الثوب. من هاد الغرزه اللي غادي نضربوها في الثوب غادي نحسبوا 7 ديال الغرزات في الثوب. ملي كنكملوا 7 ديال الغرزات كنعاودوا نكرروا هاد الخدمة، كنبقاو غاديين بهاد الطريقة حتى كنكملوا الهبطه ديالنا كاملة، ومن بعد عاد كندوزو باش كنزوقوها. دابا غادي ندوز باش غادي نزوق هاد الفراغ اللي عندي هنا اولا هاد الرانده. هنا خديت لون مغاير، برمتو على 3 ديال الشعرات، ما برمتوش بزاف، خليته مرخوف. لاحظوا معايا غادي نجي لهاد العوينة، غادي ندخل البرا في هاد العوينة وغادي نحسب في الوسط، يعني الوسط ديال هاد العوينة، ما بين هاد العوينة وهاد العوينة، اولا ما بين هاد الغرزه وهاد الغرزه. كنجي لهاد الغرزه اللي عندي في الوسط كنحسب 1 2 3 4 5 6، يعني كنحسب 6 ديال الغرزات. غادي ندخل البرا من هاد العوينة وغادي نخرجها في الغرزه السادسة، وكندخلها في هاد الفتحة ديال الخيط. كنعاود ندخلها وكنخرجها تحت من هاد الغرزه. هانتوما غادي نمشي بهاد الاتجاه، كنرجع لنفس العوينة، كندخل فيها البرا وكنخرجها تحت من هاد الغرزه. كنمشيو بصف مائل. دابا عندي 1 2 3 4 5. غادي نخرج البرا من هاد الطرف. دابا غادي نخرجها في هاد العوينة اللي عندي هنا تحت من هاد العوينة الاولى. غادي ندخل البرا هنايا وغادي نخرجها تحت من هاد الغرزه اولا هاد النقطة اللي عندي هنا. دائما كندخل في نفس العوينة وغادي نخرجها تحت من هاد الغرزه. ودابا غادي نخرجها. هانتوما الشكل ديال هاد الطرزه كيفاش كتجي سهلة وكتجي شي حاجة اللي انيقه. هانتوما ممكن تطرزوا بجوج ديال الالوان، مثلا طرزوا هاد الملاقيه، ممكن تطرزوا بجوج ديال الالوان، تدخلوا جوج ديال الالوان في الطرز، طرزوا وحده بلون وحده بلون مغاير، اولا تطرزوا جوج بلون وجوج بلون مغاير، اولا ممكن تطرزوا غير بلون واحد كما لاحظتوا في الموديل اللي في الصورة. هانتوما الشكل ديالها كتبقاو غاديين بهاد الطريقة، كتخدموا 3 ديال الكورميطات ومن بعد كتخدموا هاد الراندا simple، من بعد كتخدموا 3 ديال الكورميطات، كتبقاو غاديين بهاد الطريقة، نفس الخدمة اللي كتبداو بها كتكملوا بها. غادي نكتفي بهذا القدر. كان هذا هو الدرس ديالي ديال اليوم، نتمنى تكونوا فهمتوه واستفدتوا منه. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش دعموني ب like وتشتركوا في القناة الا كنتوا اول مرة كتشاهدوا القناة ديالي. ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك، تخليوا like باش يوصلكم كل جديد الدروس ديالي. تلاقاو في درس مقبل، خليتكم على خير.